الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها العزيز؟ نحن فرحون ومسرورون وناجحون ومطرفون. أيها العزيز، أستطيع أن أسألكم سؤالا من أنتم بنا؟ نحن مسلمون ونؤمن بالله وبالإسلام. ما شاء الله، الحمد لله. هل تعرف أركان الإسلام؟ يا شيخ، لا أعرف ولا أعلم عن الإسلام. يا إخواني المسلمين، كم عمركم؟ قريبا من 15 سنة. أسف عليكم، ماذا من عمركم 15 سنة وأنت جاهل عن الإسلام؟ أقرأتم القرآن الكريم؟ ما قرأنا القرآن الكريم. لماذا ما قرأتم القرآن وما عرفتم الإسلام؟ لما كانت مدرسة قريتكم هي جامعة رباني التي تقع في منورة الشريف سنستضيف بها، اسم رئيسها ومديرها وفضيلة الشيخ المفتي أفتى الإمام عادل القاسمي. شرفا وكرما، هو عالم رباني، وهو عالم معروف، هو ممتاز بين العلماء والصلحاء، وأيضا حاكم في السياسة ونافع في التدريس، وهو شهير بلقب سلطان القلم. فأين أضعتم عيركم إلى الآن وأنتم ظلمتم على أنفسكم؟ يا شيخ، إن أبي أدخلني في المدرسة الأفرنجية وكان عمري 5 سنين، فصرفت أوقاتي في العلوم الجديدة، فما عرفت الإسلام وما قرأت القرآن. يا أخي، دلني على حقيقة الإسلام والإيمان، لأني لا أدري حقيقتها. أنا متحير في أمركم، رحم الله عليكم، وأتعجب على أبيكم أنه كيف سلمكم إلى المدرسة الأفرنجية وأبقاكم جاهلا. الإسلام لا تثريب عليكم اليوم، فإنكم معذور، بل وزر ذلك لأنه أضاع عمركم ولم يبالي بدينكم. صدقت يا أخي، إني لما كنت ابن 5 سنين كنت لا أعرف يمينا عن شمال، وكان إمامي في يد يمين فعلمني ما شاء. قولك صحيح، لكن إذا صرت عاقلا بالغا ولا يقبل منك عذر ولا ينفعك حيلة، بل يجب عليك أن تبذل جهدك في تحسين الدين ليصل حالك ولا تحصل كالندامة في الآخرة. يا شيخ، شكرا جزيلا، جزاكم الله أحسن الجزاء. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.